سيدي، مرحبا بكم في الدوحة عاصمة قطر. بوابتكم إلى العالم. توقيتها المحلي هنا يشير إلى الساعة 22:20 ظهرا. حرص على سلامتكم. يجرى الوضع جالسين في مقاعدكم مع القائد الأحزمة مربوطة حتى توقف الطائرة نهائيا وتطفى إشارة علامات ارتداد الأمن. يوجد توقيت حاضر عند فتح مقصورة التخزين العليا مع لابد من حفظ جميع متعلقاتكم الشخصية حتى نزولكم من الطائرة. ندعو السادة المسافرين على الدرجة الأولى ودرجة الإرشاد العام أثناء تحويل مميز في صالة تحويل الرحلات. لقد كان من دواعي سرورنا نلقاكم اليوم على مكتب التجارية القطرية، متمنين أن نراكم في رحلات أخرى قريبا. الخطوط التجارية القطرية معا إلى كل مكان. سيدتي وسادتي، تسهيل إجراءات النزول من الطائرة، فرجاء الانتظار إلى حين مغادرة الركاب الصف الذي